كاسة الشاي لأحلى ابن عمي بالدنيا. لك الله يجبر بخاطرك ويسلم ايديك. تقبر قلبي. لا بتقبري عدويني، حليانة ولا درصانة؟ يو خجلتني ابن عمي. ايه قبرني الخجلان انا. ايه اطيب كاسة شاي بشربها بعمري. لك صحة وهنا، تشكل قاسي. على قلبك يا حبيبة الروح. دخلك شو صار مع ابن خالك؟ ما رد لخيرية؟ لا والله ما رد الخيرية، وخيرية مكبرة راسها وقالت ما بترجع البيت وفي ضرة. ايه وهو شو عمل؟ لك هو بده التنتين وما بده يطلق ولا وحدة فيهم. ايه وهي الثانية يعني ليش مكبرة راسها ومو رايدة ترجع؟ لك يا بنت الحلال الضرة مرة ولو كانت كعب جرة، وهيك بقول المثل. مزبوط ابن عمي، اصلا الشرع محلل 4 نسوان. يلا. ايوه يعني انا بكره اذا بجيب عليك ضرة ما بتزعلي؟ لا ما بزعل ابن عمي، اصلا اذا بدك انا بروح بخطب لك. اوف شو هالحكي ها؟ طبعا. يعني هلا اذا بقول لك انا بدي اتجوز عليكي بتروحي بتخطبي لي وحده حلوة وصغيره وهنيه؟ لك من عيوني يا نور عيوني، انت بس قشر. انت عم تحكي هذا الكلام من باب المجاملة مو من قلبك. والله من قلبي يا ابن عمي. يا ستي انا رايح على البواكيه، بدك شيء؟ لا ابن عمي سلامتك. يلا السلام عليكم. الله معك، الله يحفظك يا حق. قال شو بده يتزوج علي؟ قال ايه بعرفك قديش بتحبني ما بتعملها. وطلعت من بيت ابوها رايحة لبيت الجيران لابسه الاحمر. يلا يلا فوت فوت ابن عمي ما في حدا. السلام عليكم. عليكم السلام، لك الله يعطيك العافية. الله يعافي لي قلبك. تكي وحجهز لك الغداء. قبل الغداء بدي احكي معك جوز كلام. خير في شيء ابن عمي؟ انت لساتك عن كلمتك؟ انو كلام؟ يعني انه انا اذا بدي اتجوز بتروحي بتخطبي لي؟ ليش ناوي على الزواج تقبرني؟ بصراحة ناوي. ايه من عيوني يا تاج راسي انت، من بكره رح دور لك على احلى عروس، بس هلا خليني احضر لك الغداء. لك استني شوي، عم نحكي عشو مستعجلة؟ بلا مزحك ابن عمي، انا كثير جوعانة. بهيرة انا بدي صارحك بشي. خير ابن عمي؟ انا متجوز عليكي من زمان. ايه تتهنى تقبرني، مبروك. شو يعني مو فارقة معي؟ اي بالعكس حبيبي، بتسلى انا وياها احسن مني قاعدة لحالي. ولك دخيل الله اللي خلقك، معناتها انا رح اجيب لك اياها لهون مشان تعيشوا مع بعض وتتسلوا، شو رايك؟ ايه مو غلط. ايه تعي يا حفيظة، تعي تعرفي على ضرتك. السلام عليكم. وعليكم السلام. وهي مرتي حفيظة، حفيظة هي بهيرة مرتي الأولى، ستك وتاج راسك. ايوه حفيظة؟ حلوة ما هيك؟ الله لا يوفقك، طلعت جايب لي اياها لنص بيتي ومتزوجة عن حقه حقيقي. ولك شو بكي؟ ما كنا عم نقول انه عقلك كبير وانه ما بتفرق معك وبدك تتسلي معها، شو بكي؟ فكرتك عم تمزح، قلت لحالي ما بتعملها. نلعي من بيتي ولا يلا نلعي نلعي. ولك شو بكي شو بكي لك يا بهيرة؟ هدي شوي، مو انت على اساس ما بتفرق معي؟ اسعد هلا بدك تطلقني، يلا هلا بترمي علي اليمين. ما قلت لك، لك ما قلت لك الضرة مرة ولو كانت كعب جرة، ما صدقتيني. اسعد هلا بدك ترمي علي اليمين، طلقني. امشي بهيرة امشي، بنحكي بعدين.